اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. بنجاوب السؤال اللي عرضناه اخر سؤال محطوط، اللي هو واحد كان عنده بايلاترال، جاله اكيوت بايلاترال بروجريسيف باراليسيس في اللور ليمز، كان فلاسيد باراليسيس عشان ادقق الوصف يعني، وفي لوس اوف سنسيشنز في السادل شيبد اريا، يعني هنا حاسس بره هنا اهوت، ولكن في المنطقه دهيت ايه الاحساس مفقود، وفي لوس اوف كنترول على ايه اليورين والستولز، يعني انكونتيننس في البلادر والديفيكيشن ايه از ويل. فانا عندي حاله اكيوت بروجريسيف وبايلاترال لور ليم باراليسيس اور ويكنس، ومعاها لوس اوف سنسيشنز في المنطقه دي السادل اريا، ومعاها ايه المشكله في البلادر والكنترول ايه على الديفيكيشن ايه از ويل. هذا الوصف لما تدخلوا على النيورولوجي، وهو كله موجود دلوقتي في موقع اقول لكم عليه قريب جدا، كل النيورولوجي بقى موجود، حاجه اسمها الكودا اكواينا سيندروم. ده تيبيكال، هو اللي بتبقى عباره عن ايه؟ ان لما بتشوفوا في السباينال كورد اللور لامبر والسيكرال فايبرز تبقى متجمعه في الاخر من السباينال كورد عشان تنزل ثرو الفورامينا ايه بتاعتها ايه، تدخل في الاناتومي لو تفتكروا ده كلنا درسناها. فبتبقى عامله الفايبرز دي الروتس دي نازله لايه عشان تدخل في الفورامنس، عامله زي ديل الحصان لانها متجمعه كده ونازله بتاعت، عامله زي ديل الحصان فسميت كودا ايه اكواينا، يعني ديل الحصان. دي مجموعه لامبوسيكرال روتس متجمعه داون، ولو حصل ليجن عنيف فيها انفلاماتوري او نيوبلازم الى اخره، او في اسباب عديده تتسبب في بريشر لانها محكومه جوه الفرتبري، فالبريشر يزيد يزيد يزيد، ممكن بيعمل بيرمننت نيورولوجيكال دامج في الروتس دهيت. فكل ما بيزيد البريشر كل ما بيضغط، عشان كده هي كانت ايه بروجريسيف ايه باراليسيس حاصل. في الحاله دي انا سالت سؤال وات از يور نيكست ستيب. هو شوفوا العيان ده عشان تتشخص الكودا اكواينا سيندروم ايا كان سببها محتاجه MRI بيجيبها على طول، وفي الشرح النظري بتاعها في النيورولوجي اقول لكم على اللينك قريب جدا هنشوف صور ايه الكودا اكواينا من احلى ما يمكن بالMRI واضحه. الحاجه الثانيه ان طالما في بريشر في حته ضيقه، فاهم شيء في الدنيا هيكون سيرجيكال ديكمبريشن عشان اقلل بقدر الامكان الديجري اوف نيورولوجيكال دامج، لان كل ما هسيبه خلاص بقت بيرمننت باراليسيس طول العمر، وبيرمننت لاك اوف كنترول على الديفيكيشن والمكتوري، عمليه بهدله. فانا بتكلم على حاجه في غايه الخطوره، واحد جايب اكيوت لور ليم باراليسيس فلاسيد بروجريسيف، ومعاه لوس اوف سبين وتمبريتشر في منطقه السادل اريا، او لوس اوف سنسيشنز كلها، لوس اوف كنترول على البلادر والستولز، والمنظر ده قلنا ده كودا اكواينا سيندروم. وزي ما قلنا بنعمل له MRI وبنعمل ايه، لازم نجيب نيورو سيرجن يعمل دي كومبريشن عشان يمنع بيرمننت نيورولوجيكال دامج. طيب هل دي الاجابه؟ لا بقى. هنا بقى التكه بقى اللي انا جايبكم في الفيديو ده مخصوص عشان ايه يعني ايه تسمعوها، اللي هي الاتي، ان اثناء ما انا مستني الMRI والسيرجري يظبط الامور وكذا يبقى جاهز لعمليه الديكمبريشن، انا مش هقعد كده يا باشا اتفرج على العيان، في حاجه تتعمل وممكن تنقذ عمره بعد كده، اللي هي سالنا السؤال ده ايه هو، عملت لكم علامات استفهام، انك نديله ديكسا ميثادون انترافينوس بالس ثيرابي 100 مللي جرام في الاول. دي وجدوا ان ممكن تقلل الايديما في المنطقه المزنوقه تحت دهيت اللي هي عماله تزداد فيها، وتقلل الكومبريشن، وبالتالي تحسن الريكفري اوف نيرفز، وممكن تمنع البيرمننت نيورولوجيكال دامج. فالنهارده انا مش هقعد ساكت while awaiting الMRI والسيرجري، في نيكست ستيب بتاعتي انا كفيزيشن ان انا ايه اديله ديكساميثازون في الوقت ده. الكام اور دول يا جماعه او الفتره المحدوده دي عقبال ما يجهز الجراحه والMRI يتعمل، دي كفيله بانها تنقذ العيان ده من permanent paralysis و permanent loss of function على البلادر ايه والديفيكيشن. تصوروا قرار واحد بتاخدوه،
النكست ستيب من اخطر ما يمكن. والتايمنج هنا مهم، يعني مش قضيه انك تعمل حاجه صح وبس، لو ما عملتهاش في الوقت الصح يبقى ما لهاش قيمه. لو انت اتاخرت قوي حضرتك او حضرتك في اعطاء الديكساميثازون بالستيرال ال 100 مللي جرام انترافينوس لعيان بالشكل ده، ممكن دي تنتهي بيه لانه الدمج يبقى بيرمنت. انت النهارده بتدي له الديكساميثازون بتقلل الاديمه، تقلل الديجري اوف كومبريشن، وتدي فرصه للنيورونز اللي هي ممكن تكون لسه ما ماتتش بعضها ان هي ما تتدمرش تماما عند العيان. معذره. هنا اللي انا جايبها لكم بالنص من الويسترن جورنال اوف ايمرجنسي ميديسن، جورنال بيصدر هنا في كاليفورنيا عندنا في الولايات المتحده وله احترام كبير جدا. وبالنص اجيب لكم النص بتاعه، حتى اعملها كوتيشن اهي بالنص. يقول لك MRI should be emergency obtained when diagnosis of كودا equina syndrome. هو المقاله بعنوان كودا equina syndrome. السسبكتد، يعني لازم ندي يعني MRI ده لازم يتعمل emergency obtained عشان نشخصها. لكن يقول لك ايه بقى النص الجميل، وفي نفس الوقت بيقول لك كودا ايكوينا سندروم. تعالوا معايا للاخيره دي is an absolute indication for emergent او urgent surgical decompression. ده يبقى اتفقنا على دي. ولكن النص بقى هنا يقول لك ايه؟ treatment with high dose steroids اللي هي ديكساميثازون، هو بيتاخد الاول 100 مللي جرام انترافينوس to be followed by smaller doses بعد شويه. فاللي هحط لكم اللينك ده may provide pain relief and improve neurological function by reducing edema while awaiting. هي دي your next step بقى. while awaiting diagnostic studies with surgical decompression، في حاجة تتعمل، في ستيب لازم تتعمل عشان نمنع البيرمننت نيورولوجيكال دامج. والكلام ده برضو موجود في الواشنطن مانيوال اوف ميديكال ثيرابيوتكس. قالوا في حالات ممكن تستفيد بعض البيشنتس والكيس تستفيد جدا من الديكساميثازون انترافينوس 100 مللي جرام زي ما اتفقنا. فلا ننسى عيان اللي هو جاي ببايلاترال اكيوت بايلاترال paralysis في اللور لين فلاسيد paralysis ولوس اوف سنسيشن في السادل اريا ولوس اوف كنترول على البلادر والستولز. وسالنا ايه النكست ستيب، وكانت النكست ستيب ان احنا نديله ديكسا ميثاثون 100 مللي جرام انترافينا عشان نقلل الاديمه، نمنع البريشر ونمنع البيرمننت دامج في النيرفز بقدر الامكان. والى اللقاء مع موضوعات اخرى جديده. وفي نفس الوقت انا هبلغكم على كل الموضوعات النيورولوجي بقت موجوده عندي في موقع خاص هتكلم عنه قريب ان شاء الله. شكرا جزيلا والى اللقاء باذن الله. باي باي.